الو، oui، الو عبد الله، فينك؟ وفين انت؟ انا في الدار. انا في la piscine. شنو piscine؟ La piscine عندي في الدار. اواه، ويا نجيو نتبحروا شويه. اجي، مرحبا بك، وما تنساش جيب معك شورت عشان تعوم. ما ننساش، انا جاي، انا جاي عندك، انا جاي، انا جاي عندك، انا جاي عندك. Piscine. دابا خصني نمشي واجد. ها الشكاره ندير فيها فوطه، الشورت ديال العومان ضروري، l'ombre، نضاضر ديال الشمس. نسيت شي حاجه؟ كلاكيطه، كلاكيطه ضروري مع الجرده. في الفيلات ديما الجرده تتكون سخونه. دابا ارا برا. فين هو la piscine؟ ها هو la piscine قدامك، عمرو غير بالماء وعوم مع راسك. تمرين. السلام عليكم. لاباس عليكم؟ كلشي بخير. اش كتعاودوا؟ واش كاين شي جديد؟ واش كاين شي وليدات؟ شكرا بزاف على التعليقات ديالكم في الفيديو اللي فات. وفاش كنكونوا كنقراوهم كنعرفوا باللي نتوما كتجاوبوا معنا، وهذا كيخلينا نخدموا اكثر. اليوم واحد فيديو جديد. جوج مسطين. الو، oui. في التليفون ديما كنقولوا الو. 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 في الطاليان تيقولوا pronto، ما عرفتش علاش، الوحيدين في العالم. الو عبد الله، فينك؟ فينك عبد الله؟ انا حداك. فينك فينك؟ ايش فين؟ في خصك الدار. تقول في الدار. على هنا فين انت؟ فين دابا؟ انا في supermarché. انت مثلاً. دابا في ال supermarché؟ Non، خاصك دير بحال واحد متر. الو عبد الله، فينك؟ الو فينك؟ انا في الدار. الو فينك؟ انا جاي. الو فينك؟ انا في الطواليت. وفين انت؟ انا في الدار. غير في الدار وغير في الدار. غي ولا غير؟ نفس غير الشيء. وغي. وغي، انا غي، انت قلتي هنا انا غير في الدار. انا غير في الدار. So it's like I'm just at home doing nothing. شنو piscine؟ اش اش من piscine؟ Piscine، اش من بلاصه، اش من طوموبيل، اش من واحد، اش من وحده، اش من مدينه، اش من بلاد. مثلا انا من كازا، اش من بلاصه؟ المعنى اش من منطقه. سمي. Of the area. سي. مثلا مدينه قديمه ولا بورغون. بورغون. معاريف. معاريف. عين. بالمير. كاينه حتى واحد بلاصه في كازابلانكا سميتها كاليفورنيا. La piscine عندي في الدار. La piscine اللي عندي في الدار. انا عندي la piscine في الدار. هي عندها la piscine في الدار. واش عندك la piscine في الدار؟ لا، ما عنديش la piscine في الدار. ما عندكش؟ اواه. شنو هي اواه؟ ما veramente. Really? Oh wow. Come on. Really? This is أوا. ويا نجيو نتبحروا شويه. نتبحروا. نتبحروا المعنى to swim. نبطارة. ايه، non، نتبحروا. نتبحروا. نتبحروا اي حاجه كدار في البحر. ولكن انت عارف باللي هو ماشي في البحر، هو في الدار. هو ماشي في البحر، هو في la piscine. اذا اي حاجه فيها هذاك l'ambiance. فين كاين الماء؟ فين كاين الماء وفين كاين داك l'ambiance ديال البحر. اجي، مرحبا بك. جي، مرحبا جي، بك. مرحبا بك. جي ومرحبا بكم. غادي نشوفوا مستوى ديالكم كي داير. في الدارجه متفقين؟ متفقين؟ متفقين. يلا. وما تنساش جيب معك شورت عشان تعوم. وما تنساش تنساش. تجيب معاك شورت. ما تنساش، don't forget the negation, so it's ما the verb تنسى and شين at the end, so ما تنساش، أنا ما ننساش، I won't forget. نتوما ما تنساوش. ما تنساوش. كتبوا les commentaires. ما ما تنساوش. تنساوش. دابا خصني نمشي واجد. أنا واجدة، أنت واجد. نتوما واجدين. أنتم واجدين. واجدين ولا ما واجدينش؟ شنو خاصك في البحر؟ فوطة، شكاره، شورت ديال العومان، و l'ombre. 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 وسميتو l'ombre علاش؟ حيت كاين the brand. ما عرفتيش هاد اللعيبه. لا، ما عرفتش هاد اللعيبه. علاش سميتو l'ombre؟ حيت كيدير l'ombre، كيدير الظل. ما كنظن بلي من هاد ال marque. واش نتوما كتستعملوا l'ombre ولا؟ انا ولا ماشي لا؟ نستعملوش. مع جلدة بيضاء ضروري خاصك تستعمل. انا سمر. شويه. نضادر ديال الشمس. واش كلاكيتا ديما flip flops انفراديتو ولا No. اي كلاكيتا؟ اي كلاكيتا. أي كلاكيتا. كلاكيتا flip flop سميتها صندال الصباع. في الفيلات ديما الجردة تكون سخونة. هو كيفكر باللي كيمشي للفيلا. صحاب الفيلات ديما عندهم الجردة سخونة، فهمتي؟ اذا خاصك تلبس علاش؟ صندالة مشيتي ولا شي فيلا؟ الكلاكيطة باش انك في كاليفورنيا. ما تحرقش رجليك مع الجردة. دابا انا برع. انا تبرعت بحال مثلا درت شي تسافيره زوينه، دوزت وقت زوين، كتقول انا تبرعت، مشينا تبرعنا، فهمتي؟ We تبرعنا. enjoyed our time. فين هو la piscine؟ فينا هو la piscine؟ فينا هو la piscine؟ فين غبر؟ عمرو غير بالماء وعوم مع راسك. علاش قلتي عوم مع راسك؟ كول مع راسك، دوش مع راسك، نعس مع راسك، اي حاجه فيها الراحه، فهمت؟ انت مريض. انت المعنى ديال المريض بحال sick، ولكن هنا المعنى ديال مسطي. مسطي، مريض. مسطي، nuts، crazy، pazzo، اللي بغيتو. ها هي وحده حدايا. شكرا. وصلنا للنهايه ديال هذا الفيديو. شكرا بزاف على كنتمنى المتابعه عجبكم. ديالكم وتسناونا فيديو جديد.